مو خاطر وعدت توزر قلت لهم باش نعمل اول ديبلاسمون لتوزر ومن بعد لازمني شديت الثنيه دونك توا قدام الناس الكل قلت لهم باش نجيكم لاقولات دونك لازمني توا نجي. الحاجه اخرى نحب نقولها اللي المجال الحكايه معناتها كيفاش بدات الازمه اللي حكينا عليها وكيفاش حبينا نعملوا التطبيق نتاعها. ظهر لي السيد الوزير المكلف بالامن تكلم عليها وفسر لي بروسيدور. انا نحب نحكي معاكم على الانعكاسات نتاعها معناتها لي كونسيكونس نتاعها كيفاش كانت. اللي كانوا كثير من الالغاءات علاش يقول لك احنا ليل معناتها قداش عندنا من عام نخدموا معاكم هكا كوم جروب كوم باتو كامل وجيتوا بدلتوا حاجه فسروا لنا واتهمنا معناتها عملناه ولكن اتهمنا دوليا بأن نعمل في تميز ضد الدين. خرجت في الابريس ومعناتها في الدستور متاعنا اللي هو فيه معناتها الاحترام للديون وما عندناش نعملوا في تمييز احنا الديانات. ميرسي. ديون سي فغي الكريونس ما لازمناش تحترموهم لازم نحترموا الديانات. ميرسي. دونك نحب نفسر الانعكاسات اللي شنو جرات هي. ثم شركه اسمها NCL اللي هي ديجا السنه بطلت ما عادش باش تجي لتونس بالكل ما عادش باش تقف في تونس بالكل منها 8 باتوات. وباش نعطيكم جوست يعني مثل غدوه يوم السبت ثم من شركة أخرى اسمها كارنيفال باتو مش باش يجي وتنجموا تحسبوا تقريبا هو يتكلف 500,000 أورو. بالنسبة للناس اللي تخدم 800 عائلة تشتغل احنا ديريكت يعني من حكاية الميناء نتاع حلق الواد ولكن تعرفوا اللي الأسواق كما قلت والتاكسيات والصناعات التقليدية والكل تبعتهم. احنا في هذوما البحرية كنا نوصلوا حتى قريب المليون 900,000. السنة حبينا نخلطوا ال 600,000 باش يجيو تعرفوا اللي هما أكثريتهم تروازيام اج يعني يجيو ويقعدوا يصرفوا بالكدا في النهار هذاك. وتوا معناتها احنا في خطر اللي بعد شركات أخرى نحكيو معاها باش يبطلوا. علاش؟ باش نفسر لكم خاطر ساعات كي تشوف باتوات باش تتعدى وتشوف مكتوب عليه أيدا ألماني ولا كوستا اسبانيوري ولكن هو الكلهم كي تجي تشوف ثم 4 شركات في العالم أمريكية اللي هما تحتهم هاللي مارك هذوما الكل. وكارنفال اكثر واحده اللي عندها الايدا وكوستا وهذوما الكل عندها هي وهي اللي توا معناتها قاعدين نحكيو معاها كيفاش باش نلقاو الحلول. ورغم هذوما يعني صوره تونس اللي حكيت عليها والحاجات الاقتصاديه حكيت عليها احنا الاهم حاجه لينا اللي كما قالها السيد وزير المكلف بالامن ان سياده تونس وسياستها الخارجيه وخاصه فيما يتعلق يعني بالقضيه الفلسطينيه خاطر انا ما ثماش تونسي نعرفوا اللي ماهوش يحب فلسطين تكون دوله حره والعاصمه نتاعها في القدس. وهذايا ظهر لي ما شفت انا ما زلت ما قابلت حتى تونسي ولا تونسيه اللي ماهوش وراء القضيه الفلسطينيه هذه. وانا شخصيا وكحكومه احنا وراء الحقوق هذه. دونك هذايا نحب نقول له لان يعني ثوابت الحكومه والمتعلقة بسيادة تونس ماناش نمسوها وما يهمش شكون يعمل علينا بريسيون ولا شكون يحاول باش يقولوا لنا شنو باش نعملوا. حبيت نتكلم شوية. أنا فرحانة لراو اللي جيت لهنا وبارك الله فيكم على خاطر معناتها بالنسبة لي سيمبوسيبل باش نحكي معكم على السياحة لأن شنو هي السياحة هي؟ اليوم في العالم ثم مليار سايح يعني أنت مثلا نقولوا في 10 سنين أخرين باش يوليو 2 مليارات سياح في العالم. اما البقايا اللي باش يمشيو لهم همش باش يدوبلوا معناتها مش باش يزيدوا. والسياحه تنجم تكون صناعه اندستري معناتها تخدم برشا من العباد اللي دبلومي زاده. كي تشوف مثلا بلاد كيما انجلترا ولا بريطانيا اللي السياحه هي بعد الفينانس يعني ثاني الصناعه الدوزيام اندستري عندهم بعد الفينانس. ولا في اسبانيا اكبر وحده وثم برشا بريفيزيون يقولوا السياحه باش تولي كصناعه كاندستري باش تعدي الكراهب باش تعدي ساعات حتى النفط وباش تعدي الالكترونيك. معناتها احنا نقولوا فيها معناتها مستقبل كبير برشا لتونس. كيفاش في تونس هي اليوم؟
في تونس هي اليوم نقولوا احنا 500,000 واحد يخدم في السياحة. معناتها كي تقول عائلة تونسية فيها تقريبا 4 أشخاص، 2 ملايين توانسة عايشين من السياحة. وأكثر من هذلك 3500 مليار معناتها يدخلوا للميزانية الدولة. وتعرفوا اللي هذه معناتها اللي يفوق كما تقول جبل يعني في البحر ايسبرغ، معناتها الفوقاني بالكل اللوطة، عندك الفلاحة، عندك صناعة، عندك الانفستمون، عندك مثلا صورة تونس اللي يجي مثلا يلقى تونس نجم يرجع غدوة هو يحل شركة يعمل استثمار يخدم، معناتها ماهيش حاجة وحدها، كل شيء لاصق في بعضه. صورة تونس متاع تونس ضدها عباد قالوا عندي حاجتها ما عندي حتى شيء. الشوط نتاعنا مزيانين برشا، وانا عندي بنات ونحب في الصيف نمشي معاهم البحر ونتفرهد، ولكن 80% معناتها كونسنتراسيون، معناتها في حاجه برشا. الحاجه الثانيه اللي لازم نعرفوها اللي 8 تور اوبيراتور يعني المنظمين الرحلات هما اللي شادين معناتها السياحه التونسيه الكل. ومن 8 هذوما 4 اللي ديجا انا حكيت لكم عليهم في البحريه. هذه نحبوه ولا نكروه ماهوش هذا التشخيص نتاع اليوم، معناتها كيفاش احنا السياحه اليوم تخدم وكونسونتري برشا على السيزون نتاع الصيف، احنا نحبوا تولي عام كامل مش كان في الصيف. دونك شو عملنا استراتيجيه يعني احنا في السياحه، ونجم نقول لكم شنو وصلنا في 100 اليوم اللي تعداوا. اول حاجه معناتها اللي دخلناه لي غوسات اللي دخلناه طلع 4% بارابور. لا نسمعوا بعضنا. دخلنا قريب باش نكمل ماشي نعطل عليكم برشا. دخلنا نسمعوا بعضنا. دخلنا 4% أكثر بالله نسمعوا بعضنا. 2013 من لا 6% أكثر من 2013 و4% أكثر من 2010. ثاني حاجة يعني الجرايد والإعلاميين في العالم عنا 600 كتبوا على تونس، منهم 90% يعني إيجابي بوزيتيف. هذا أكثر من اللي تكتب على تونس في السياحة في عام 2013 كله. و 4.3 مليار حطيناهم للنظافة وللبيئة في البلديات السياحية. وآخر حاجة الناس تجي وما تلقاش حاجة باهية مش باهي، دونك في 100 يوم عملنا 200 كونترول نتاع جودة معناتها نتاع كاليتي اللي تعداو في الوقت هذاك. دونك هيك علاش نحب أول حاجة نشكركم أنتوما اللي خاطر من غير الدستور اللي جاء في تونس واللي تعمل ما كنا نجموا نوصلوا حتى شيء. يعني عندكم احترامي الكل اللي الخدمة اللي عملتوها، ونعرفوا الكلنا اللي كيفاش كانت ماهيش سهلة وصعيبة. ثاني حاجة نشكر الثقة اللي اعطيتوها للحكومة واللي نحن باش نخدموا مع بعضنا في ذاك. ونحب نشكر المهنيين في السياحة والليزيكيب معني في وزارة السياحة والكل والتوانسه الكل. لازم نحطوا اليد في اليد. انا قلت لهم ثماش وزير ولا وزيره سياحه واحد، ثم 11 مليون وزاره سياحه في تونس، وان شاء الله الكل نتعاونوا باش ننجحوا الموسم هذا. بارك الله فيكم. شكرا للسيده الوزيره. نمر إذن